السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة. اللي كان اول مره كيشوف فيديوهات ديالنا فمرحبا به، ما عليه الا انه يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلوا كل جديد حطيناه في لاشين ديالنا. دابا ندوزو للطلب اللي دومونديتو لي واللي كنت كنوجدوه، هو لو ريزومي كومبلي، وفي نفس الوقت غنحاولوا نريبيريو فيه اهم الاحداث اللي ديجا شفناها في الفيديوهات السابقين، ونديرهم في واحد الشريط باش يعاونكم في السيتوياسيون دو باساج. فندوزو للملخص العام. Depuis 5 semaines, le narrateur ou le prisonnier qui raconte le récit en utilisant le pronom personnel je hanté par l'idée de mort. Le narrateur اللي كيعاودنا في الجورنال ديالو الاحداث، يعني هو دابا بريزونيي، يعني مسجون في بيساتر، وكيستعمل لو برونون جو باش يعاودنا على شنو الاشياء اللي كيعيشها. هو دابا محاصر بالفكره ديال الموت من كل الجوانب. De la voiture dans laquelle on le ramène au tribunal, le narrateur observe la prison de Bicêtre. C'est un édifice hideux et sordide. فملي كانوا جايبينه هو دابا لو ناراتور كيعاودنا على شنو سبق، يعني هو دابا في بيساتر وقرر انه يكتب لو جورنال وكيعاود على اشياء سبقت، كيفاش دازت المحاكمه ديالو. فهو جايبينه كيوصف المبنى اللي غيتسجن فيه واللي هو بيساتر. فاول نقطه كنغوبيريوها في الشريط ديالنا هي بيساتر، اي ان لو بريزوني ديالنا دابا حاليا في بيساتر وكيعاود على شنو سبق قبل ما يجي لبيساتر. Après, le condamné décide d'écrire un journal dans lequel il peindra ses souffrances. هنا كيجي واحد الحدث عاوتاني غوبير تا هو، وهو ان قبل هاد الحدث ان لو ناراتور كيهضر لنا على لا ديسيزيون ديالو كيفاش خداها باش يكتب لو جورنال، كان كيعاود على ذكريات الماضي. ابخي غينتقل انه من بعد ما يقولنا كيفاش قرر انه يكتب لو جورنال ديالو ويحاول يوصف لنا فيه المعاناه ديالو اللي كيعانيها في السجن، وبالضبط ملي غيبدا يحسب شحال باقي له من الايام، من تما غنبداو نهضروا على لو بريزون وبارفوا كيدير بروجيكسيون في الفيوتور. فتاني نقطه نغوبيريوها في الشريط ديالنا هي لو جورنال، اي لا ديسيزيون ديال لو ناراتور انه يكتب لو جورنال ديالو. Il trouve juste qu'il soit puni pour le crime qu'il a commis, mais injuste que ces 3 femmes souffrent à cause de sa mort. فبالاحداث اللي انا شفت بانها مهمه انها تسيطه في لو ريزومي، هو ملي بدا كيتفكر مو مراته وبنته، وكيشوف بانه هو لا كان اقترف شي ذنب فكيستاهل العقوبه. مي هاد 3 لي فام اللي عيعانيو بسببه ما داروا حتى شي حاجه في هاد الحياه، خصوصا بنته اللي كيعتبرها اكبر وحده غتعاني. Pour passer le temps, en attendant que le jour se lève, le prisonnier lit les noms des détenus qui ont tenu à laisser des traces, noms et graffitis sur le mur. فباش يدوز الوقت على ما يدوز النهار ديالو كيحاول ما امكن يقرا الكتابات ولا النقوش اللي كيلقاهم في السور او في الاسوار ديال الزنزانه اللي فيه، واللي كتدل على لي تراس ديال لي كونداني ا مور اللي دازو قبل منه في هذا الزنزانه. Aujourd'hui, dans la cour de la prison, des soldats salent faire les forçats qui doivent être transférés à Toulon, devant des spectateurs et des forçats hilars et menaçants. فكتلاحظوا انا كنقص الاحداث، يعني اللي شاف فيديوهات سابقه عرف بانني كناخذ كل مره حدث اللي كنشوفوا مهم يعاونكم في لو ريبيراج ديال لو باساج ديالكم. يعني ها كاين واحد لا ديسكونتينياسيون في الاحداث. ف جا عنده واحد من لي غارد وقال له اجي تحضر واحد السبيكتاكل ما عمرك شفتيه، ودار واحد الزنزانه وبدا كيشوف لي فورسا ولا الناس اللي غيمشيو يديروا لي طرافو فورسي ا بيربيتويتي، يعني المؤبد بالاعمال الشاقه، يعني غيديوهم لتولون كيفاش كيجمعوهم في الساحه يمنطوهم ويديروا لهم السناسل انسي دو سويت هذاك المشهد المريب. فثالث حدث مهم عن روبيريوه في الشريط ديالنا هو تولون او لا يعني ترحيل لي فورسا لتولون، وديك الشيء اللي شاف لو ناراتور تما. Effrayé, il perd connaissance. فمن هول ديك الشيء اللي شاف وديك الشيء اللي سمع فقد الوعي. Quand il reprend conscience, il se retrouve allongé sur un grabat dans une infirmerie. فملي ناض لقى راسو في الانفيرموري ديال السجن، يعني مالونجي في واحد الكامه تما، يعني كيتلقى لي سوان. ثالث حاجه او رابع حاجه من بعد بيساتر لا ديسيزيون انه يكتب جورنال
طرحين لي فرصه في تولون هو الوجود ديالو في الانفيرموري. ملي كنقولوا هذه احداث تغوبيريو بها، انا دابا نشرح لكم السيتوياسيون دو باساج. يعني الهدف هو انك ملي تقرا واحد الباساج تعرفوا بالضبط فين جا، فتقدر تلقى شي حدث قريب ليلو في لو باسي، ولا تكادريه ما بين حدث قبل منه ومن بعد منه على حسب المطلوب منك. N'étant pas malade, le narrateur quitte l'infirmerie et il est remis dans son cachot. فبما انه ما كانش مريض رجعوه للزنزانه ديالو عادي. Le directeur vient lui rendre visite. فكما كتلاحظوا كنقص على بزاف الاحداث كنجوجيهم انهم ماشي اسي امبورطون تغوبيري بهم راسك، مي سا نومبيش ان الانسان اللي بغى يعرف بلوز اون ديتاي يرجع الفيديوهات كلها دي شابيتر على حده. ف لو ديريكتور جا عنده بيدو باش يزورو، وتما لو ناراتور بدا كيحس بان شي حاجه مهمه جايه القدام، وغالبا انه يتعدم في ديك النهار. Après le départ du directeur, la porte se rouvre, c'est le prêtre qui vient. من بعد جا عنده لو بريتر، من بعد ما خرج لو ديريكتور باش يحاول يكونفيسيه ويدعمو يعني نفسيا يوجدوا الاعدام، وانسي لويسي تا هو جا عنده باش يخبروا بان راه ما تقبلش الدوسي اللي دفع في الكاساسيون. فخامس حاجه يمكننا نغوبيريوها في الشريط ديالنا هو لو بريتر، يعني ظهور لو بريتر في هذا لو جورنال دو لو ناراتور. يجي عنده pour la première fois. L'huissier l'informe que l'exécution aura lieu aujourd'hui, place de grève. علمو المأمور بأن راه أخذ القرار باش يتقدم اليوم في place de grève. Maintenant, le narrateur est dans la conciergerie. Sous haute surveillance, il a été transféré dans un chariot sordide ressemblant à un cercueil. فدابا نقلوا le narrateur ديالنا من بيسيتر la conciergerie بحراسه مشدده، كان معاه لو بريتر لويسيي، وهذاك كيوصف ديك الشاريو اللي داوا فيه بحال شي يعني بحال شي تابوت داين شي ميت يدفنوه. فسادس حاجه كنغوبيريوها في الشريط ديالنا من بعد بيسيتر لو جورنال تولون لانفيرموري لو بريتر كاين لا كونسيرجوري. فملي كنعطينا عاد دي موكلي نتوما ما تعقلوش على الموكلي مي بلوتو الحدث. بيسيتر سي كو جابوه البيسيتر من بعد ما داز المحاكمه، لو جورنال قرر انه يكتب لو جورنال، تولون رحلوا لي فورس تولون انسي دو سويت. فلا كونسيرجوري اي نقلوه لا كونسيرجوري هو الحدث السادس. Le condamné est déposé dans un petit cabinet attenant à celui du directeur. فحطوه في واحد البيت او واحد الزنزانه صغيره في حدا المدير. Le narrateur s'assoupit un court instant quand un rire le réveille. Un prisonnier hilar âgé de 55 ans est jeté dans la cellule. فملي جلس هو في السيلول حاول يتكا شويه يرتاح، اذا به يفيقوا الضحك دو واحد لو بريزوني جديد حطوه معاه في الزنزانه في عمره 55 عام. فسابع حاجه غنغوبيريوها في الشريط هو هاد لو نوفو بريزوني اللي حطوه معاه في لا كونسيرجوري. Il raconte au narrateur sa vie passée qui était pénible et douloureuse. فعاود هاد لو بريزوني كيعاود لو ناراتور كيفاش حياته دازت، انه كان ولد واحد كونداني امور، يعني باه تا هو تعدم وعاش يتيم، وكيفاش دخل السجن وخرج وهرب وانسي دو سويت. Il demande malicieusement au narrateur de lui donner sa redingote dans l'intention de la vendre afin de s'acheter du tabac. فطلب واحد الطريقه يعني احتياليه من لو ناراتور انه يعطيه الجاكيطه ديالو المعطف اللي بان له زوين وبغى يبيعو باش يشري الكارو اللي يدوز به الفتره اللي غيدوزها في بيساتر. Le narrateur enrage à l'idée que le vieux condamné lui a pris sa redingote. Il souhaite avoir pu le tuer. فلو ناراتور تعصب لانه دالو ديك الجاكيطه ديالو، عطاه جاكيطه قديمه موسخه وما باغيش ما يبان واحد المنظر مبهدل، وكان كيتمنى وكان قدر يقتلو. Il éprouve une grande douleur à sa fille en songeant à sa fille qui sera orpheline à l'âge de 3 ans. فملي بدا كيفكر في بنته كيفاش غتولي عتيتم في 3 سنين، يعني بقات فيه بزاف. Le retour du prêtre console le condamné dont l'âme est en proie à des terreurs. فمن بعد ما النفس ديال لو ناراتور ضاقت عليه ولات فريسه المخاوف ملي قربت الساعه الحسم، فالمجيء ديال لو بريتر شويه ريحو. Un sous-architecte arrive dans la cellule du condamné. Il prend les mesures de la cellule. Le jeune homme est insensible et sarcastique. فجا واحد مهندس معماري شاب كياخذ لي ميزور د لا سيلول فين كاين لو كونداني، وبدا كيهضر مع الكونداني بواحد الطريقه يعني كتبين على انه ما مسواقش بحال كيتهكم عليه وكيقول له خساره ما عاديش من هنا 6 شهور ولا واحد لو طون حنا عن اميناجيو عتولي الدنيا هنا غزاله،
ما مراعيش النفسيه ديال الناراتور انه راه يتعدم. فتامن حاجه كنغوبيريوها في الشريط واللي شفتها انها مهمه انك يعني تاخذها في عين الاعتبار ملي تبغي دير، يعني بحال هاد النقط الا جيتي بيناتهم تهضر على واحد من الاحداث اللي انا شفتها بانها مناسبه. هو هاد القدوم ديال لو سوز اركيتكت في لو جورنال ديال لو ناراتور، بما انه حدث اونيك. Le nouveau gendarme de la conciergerie s'adressant au condamné sur un ton blessant et méprisant, il lui demande de revenir après sa mort pour lui indiquer les bons numéros gagnants à la loterie. فبدلوا له لو جوندارم اللي كان جالس معاه في لا سيلول وجابوا جوندارم جديد. هاد الجوندارم طلب منه واحد الحاجه غريبه، هو انه من بعد ما يموت يجي عنده يقول له شنو هما الارقام اللي كيربحوا في لا لوتري، حيت هو كيعتقد بان الموتى عندهم واحد علم الغيب. نزيدوا حتى هذا الحدث كتاسع حدث في الشريط ديالنا، وهو هاد لو نوفو جوندارم اللي جابوه معاه لا سيلول. Saisissant cette occasion, le condamné persuade l'imbécile gendarme d'échanger avec lui ses vêtements. Il nourrit l'espoir de s'évader. بما ان الناراتور كان كيفكر يهرب، كيفكر دابا جات الوجيبه ان هاد السيد لاصق في على هاد القضيه ديال رجع من بعد ما يموت، قال له بوركوا با، ولكن تبادل الحوايج كوم سا، قال لي زعما يبدل الحوايج ديال لو جوندارم ويهرب. مي بيان سور لو جوندارم عاقبيه وقال له لا. Il se rappelle ses amours innocentes avec Pepa, la petite jolie Andalouse. فجلس الناراتور كيتفكر ذكريات الطفوله ديالو. من بين الذكريات اللي تفكرها هي اول حب ديالو اللي هي بيبا، كانت اون اندلسيه اسبانيه. فالذكرى ديالو مع بيبا غيكون هو 10 حدث كنزيدوه في الشريط ديالنا اللي كنروبيريو فيه الاحداث المهمه. À 1h15, le condamné éprouve une grande douleur physique. Il attend avec impatience la délivrance. فمع الوحدة وربع يعني لو كونداني ديالنا حس بواحد الالم شديد في الجسم ديالو، ولا كيتسنى الساعه الحسم ولا الساعه ديال الاعدام بفارغ الصبر باش يتهنى. Il pense au roi avec l'espoir que le monarque lui accorde la grâce. فمره كيفكر في الملك، كيقول زعما كيسبيغي انه زعما يدير في حقه شي عفو ملكي. En dormant, il a un cauchemar. Il veille avec 3 amis pendant que sa femme dort avec son enfant. فبينما هو ناعس حلم بواحد الكابوس انه كان مقصر مع 3 صحابه في الدار، حتى لقى واحد المراه شارفه في واحد لامواغ وكل ما قربوا لها الشمعه كتفتح عينها من بعد طفاتها المعدات. ناض من ديك الكوشمار لو كونداني سورسوت ترومبي دو سيور فرواد، يعني ناض مخلوع بزاف من الهول ديك الكوشمار. L'aumônier près de lui, il l'informe que sa fille l'attend. فلقى حداه لو بريتر اللي علمو بان بنته راه كتسناه. Il reçoit sa fille avec une grande effusion de joie et de bonheur. فاستقبل بنته بواحد الحفاوه وبواحد الفرحه والعارمه وضمها ليلو بزاف. فالقدوم ديال بنته ماري عنده غيكون هو حدث هو من الاحداث المهمه اللي غنروبيريوها في الشريط ديالنا ديال الاحداث المهمه اللي بدا بيساتر والديسيزيون ديال لو جورنال وصلنا به حتى الذكرى د بيبا والقدوم د ماري. Mais la petite Marie semble avoir oublié son père. Il l'appelle monsieur et lui dit que son père est déjà mort. فماري بنته ما عقلتش عليه وكانت كتعيط له غير مسيو على اساس انه اترونجي، وملي سولها على باباها قالت له انا بابا مات. Il y a un papier qu'il tient à la main, c'est l'arrêt de mort de son père. Ce dernier en est abattu. فملي بدات كتقرا هي الورقه د لاغي دو مور كتهجاها ديال باها صافي، وفي ديك اللحظه ما بقاش قادر يصبر وقال لهم صافي ديوها. D'ores et déjà, le condamné est transféré dans une chambre de l'hôtel de ville. هزوا لو كونداني من لا كونسيرجوري وداوه البلاص دو غريف واحد لا شومبر تما. الوغ الحدث ديال الانتقال ديالو البلاص دو غريف حتى هو من الاحداث المهمه، ورقم 12 في السلسله ديالنا. À 3 heures, on lui dit qu'il doit être prêt pour l'exécution. On lui rase les cheveux de la tête. في 3 جاو عنده باش يعلموا بانه خصو يكون واجد في الساعه الحسم، الساعه ديال يعني ديال الاعدام، وتما بداو كيقرعوا له راسو. Au fur et à mesure que le cortège s'approche de la place fatale, le condamné défaillit davantage. فكل ما زاد قرب هذا الموكب ديالو هو لو بوغو لي فالي ديالو قربوا من يعني من البلاصه فين غيتنفذ الاعدام، كل ما هو حس براسو كيفشل اكثر واكثر.
Il s'agenouille devant un magistrat et lui demande la grâce. Mais ce dernier s'approche du bourreau et lui dit que l'exécution doit avoir lieu à l'heure décidée. فهو حاول يركع لواحد القاضي ويطلب منه العفو، ولكن والو القاضي ما داهش فيه ومشى عند البوغو قال له بان خصك تنفذ حكم الاعدام في الساعه اللي كانت مقرره ليه. effectivement 4 heures a sonné donc ساعه الاعدام كانت هي 4 ووصلت وتسالات لو ديرني جور ولا اخر يوم في حياه هاد لو كونداني ا مور. واللي لاحظنا ان هاد لو جورنال ديالو بدا بالقدوم ديالو لبيستخومات ما سبق ديك الشيء من احداثه هو عاودها. تبعوا لا ديسيزيون ديالو انه يكتب ان جورنال من بعد الاحداث اللي شافها ملي كانوا كيرحلوا لي فورسال تولون، من بعد المكوث ديالو في لانفيرموري والمجيء ديال البريتر عنده، من بعد الانتقال ديالو لا كونسيرجوري، الالتقاء ديالو بالبريزونيي الجديد اللي عاود له القصه ديالو، من بعد المجيء ديال لو سوز اركيتكت اللي تهكم عليه ولو جوندارم جديد اللي طلب منه طلبات غريبه. ابخي الذكرى ولا التذكر ديالو ديال اول حب هي بيبا، والقدوم بنته عنده ماغي، ابخي انتقال ديالو للغريف والاعدام ديالو في الربع. هادو هما الاحداث اللي شفت انا مهمين اللي يمكننا نلخصوا بهم القصه دو ديرني جور دان كونداني ونتربيراو بهم في لا سيتوياسيون دو باساج اللي اون فيت هي ماشي شي حاجه اسي كومبليكي، هي بسيطه. شنو الطلب اللي كيتطلب منكم او شنو المراد منكم في لا سيتوياسيون دو باساج؟ هي انكم تبينوا انكم عارفين هاد لو باساج اللي كيجيكم في الامتحان والمقطع اللي كيعطيوكم من القصه فين جا بالضبط. فكيلكو سوا لو رومون فقط خصك انت يعني على حسب المطلوب منك، يا اما كتمونسيوني الرومون ولي ديتاي ديالو عاد كتعطي الاحداث اللي سبقت وتعطي ريزومي د لا سيتوياسيون دو باساج، يا اما كدير غير الريزومي د لا سيتوياسيون دو باساج وكتقولها فين جات بارابور للاشياء اللي قبل، اولا كتكادريها كتقول هاد لو باساج جا ما بين هاد الاحداث وهاد الاحداث من بين الاحداث المهمه اللي شتي في الريزومي ديال ديرني جور دان كونداني اولا في الريزومي ديال البواط ا ميرفي. خلاص اونتيغون راه هي كلها ريزومي لانها صغيره فالاحداث كلهم كيتعتبروا مهمين. فانت ببساطه كتحاول تعطي الاحداث اللي قريبه ما امكن، فهمتي؟ ما تعقدش يعني الحياه عليك، ما امكن تعطي الاحداث اللي كانت قريبه الباساج اللي انت فيه، وتعطي ان بتي ريزومي على الباساج باش كتبين انك راك عارف ما تالفش في لو رومون، عارف لو باساج فين جا. هادشي ما كاين في لا سيتوياسيون دو باساج. جيسبر بيان كو هاد الفيديو يعجبكم. ما تنساوش لايك كما العاده ولا ديسلايك وقولوا لنا شنو الحاجات اللي ما عجبوكمش في الفيديو، وبارطاجيو باش تعمل فائده. وتبارك الله على لي كومونتير ديالكم والتفاعل الايجابي. واللي كان اول مره ما ينساش يشترك ويفعل الاشعارات، راه باقي عندنا ما نزيدو في هاد لاشين سوا بور السيزيام سوا بور الباك اللي الفيديوهات ديالهم قريبه حتى هما ان شاء الله، سوا بور لي نيفو اخرين بوركوا با ابري لو باك. فما تكيتيوناش، حنا باقيين معكم. ساعه سعيده، الله يعاونكم.